ايه؟ يا رب تكونوا بخير. بما ان عملت لكم الفلوج وحضرت الكلاس بتاع الرسم التقليدي الكوري، وللاسف وانا بنقل الفيديوز تبع الرسم التقليدي الكوري، وللاسف يا جماعه الفيديوهات المهمه الاولانيه في الفلوج كلها اتمسحت، ما عدا فيديوهات قصيرة جدا في الآخر بعد ما خلصنا الكلاس. كنت حزينة جدا جدا جدا، وحاولت ان انا ارجع الفيديوز دي من على الكاميرا، حاولت كتير بس معرفتش، فاعذروني يا جماعة غصبا عني. فهوريكم الفيديوز اللي انا صورتها اوريدي موجودة عندي، هوريكم الجفت كمان اللي احنا خدناها في الحصة، وكمان هوريكم فيديو تعريفي كده عن الرسم التقليدي الكوري وانواعه، والرسم التقليدي الكوري عبارة عن ايه، او اللي احنا عملناه في الكلاس كمان، وهوريكم ثانية بثانية. واعذروني يا جماعة لان اول فيديوز كانت اهم فيديوز. انا اصلا كنت مصورة الفيديوز على اساس ان انا هعلمكم الرسم التقليدي الكوري بتعلم ازاي، وكنت مصورة كمان السوسنين او المدرسة يعني بتاع الرسم التقليدي الكوري. يلا بينا اوريكم الجفت. اوكي، احنا عملنا سكارف اول حاجة. تاني حاجة واول حاجة عملناها كان حاجة تجريبية كده او مفرش، مش عارفة، هو لونه ابيض وقعدنا نرسم عليه. اوكي، وده يا جماعة خدته من المعرض ويبتون. للناس اللي متابعني على الفيديوز، انا خدت الجفت دي ونسيت اوريها لكم. هي ميدالية عليها شكل ويبتون، شكله كيوت اوي. تمام، دي الجفت اللي احنا خدناها، نوت بوك عادية جدا. اوكي، بس شكلها كيوت. اثينك ان الاشكال دي على كاكاو توك، اللي متابع كوريا وعارف كاكاو توك دي عبارة عن واتساب زي عندنا كده، بس الكوريين بس هم اللي بيستخدموه. تعالوا اوريكم بقى اللي انا رسمته. شكل الجفت تحفة ده. عايزة اقول لكم ان دي تاني مرة ان انا اشوفه، يعني انا رسمته وخلاص على كده. تخيلين شكله عامل ازاي، كيوت ازاي، مكتوب عليه اسمه لينا الكوري، فشكله كيوت خالص خالص. المفروض ان انا البسه كده، مش عارفه بيتلبس ازاي بس هو قصير اوي. ده يا جماعه الالوان طبعت للاسف، اي حد بيرسم المفروض ان احنا بنرسم وبننشفه. تمام، فهي طبعت قبل ما تتنشف، بقى شكلها كده. هي مش باينه قوي في التصوير بس شكله كيوت خالص. شوفوا الصورة دي اول حاجة بقى انا عملتها خالص. كنت بقى بتعلم، مكانتش طالعة احسن حاجة، بس حاولت ان انا اعملها على قد ما انا اقدر. شوفوا think دي احطها مثلا على عندي على هنا، شكلها كيوت. اهي قولوا لي رايكم يا جماعه، قولوا لي رايكم، حبيتوا الرسم التقليدي الكوري ولا لا؟ احاول ان شاء الله اعمل لكم فيديو كده
تفصيلي ان احنا ازاي نتعلم الرسم التقليدي الكوري، بما ان الجزء بتاع الرسم التقليدي الكوري التعليم يعني، او ان انا اوريكم ازاي ان انا رسمت الموضوع ده اتمسح. فانا هحاول على قد ما اقدر اشوف فيديو كده يوريكم ازاي بنتعلم الرسم التقليدي الكوري. يلا بينا نروح على الفلوج.
later. I love you guys.